واش راكم لاباس رضوان؟ لاباس خويا، مرحبا بك خويا. الحمد لله. A few moments later. على بالك امنية تاعي نطلع معاك. مرحبا سيدي، مرحبا. على بالي انت وليد فاميليا من انا عجبوني عينيك، نحب نتصور مع عينيك. هيا الموضوع تاعك شتا هو اليوم؟ عاد طلعتي واقيلا ياك؟ ايه هذا وين إيه. لا غير اسمح لي، كاينين الناس قبل منك اخويا، غير غلطت حبيبي. إيه. تحية. صاحب الليغو، صاحب الليغو. تحية. كنت تحكوا على التطبع؟ لا خويا، لا لا خويا، لا. يا حسبت لي حنا في الجزائر نطبعوا غير حاجة، نطبعوا غير الدلاع هكذا بالليغو، ما تطورش بزاف ليا عاقل. انت راجل. ما تقوليش انت راجل، خاطش انا راجل، خاطش هذه تاع راجل في المروك عيب. انت راجل، كي تقول الراجل انت راجل هذه عيب. الجزائر عادي. لا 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 لا، انت مروكي تهضر معايا خاطش انا رحت للمروك ونعرف المروك. انا شوف ما تقولش دابا هذه انت راجل، فهمت؟ انك انت راجل ومقيد. انا ورضوان كنهضروا بوجوهنا. بوجهك، ها حنا دوي معنا بوجهك. الا ما راكش داير abonné، غير abonner، ادخل لل compte تاعي وكاين فيه بزاف les vidéos شابين.